عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هو الحقيقة الفكرة مش انها هي لسه بنت او لا، او مش ده اللي المفروض يكون شاغلها. جزئية مهمة طبعا، ولكن المهم دلوقتي هو ده ذنب ولا لا؟ هي دي طاعة اصلا لله عز وجل، ولا ده ذنب انا لو فضلت مقيمة عليه هيأذيني دينيا ونفسيا وجسديا؟ الموضوع ده للأسف الشديد بيأذي من كل النواحي. بيأذي في علاقتك بالله عز وجل، انك بتعملي طبعا ذنب ولازم تتوبي منه. بيأذي في جسدك ونفسك اللي فرطتي فيها. بيأذي بيجيلك قلق، توتر، لا قدر الله بيحصل مضاعفات بعد كده، بيحصل مضاعفات طبعا بعد الزواج كمان. الإحساس اللي بتوصلي له من الموضوع ده دلوقتي بيكون غير الإحساس التاني، فللأسف الشديد وده معظم الناس بتتجاهله، مع ان ده مثبوت على فكرة طبيا وعلميا، ان معظم الناس اللي بتعمل ده قبل الزواج لما بتتزوج هو بيبقى متخيل او هي متخيلة ان لما خلاص هتتزوج الموضوع ده هيقف، لان خلاص انا لقيت الشخص المناسب وهتزوج وهعيش في نفسي. لا، الشخص اللي اتعود ان هو يحصل على الجزئية دي وعلى المتعة دي بطريقة معينة لما بيتزوج ممكن ما يوصلش لنفس الاحساس بتاعه، فللأسف الشديد بيفضل يعمل نفس الموضوع برضو بعد الزواج، فتبقى الموضوع مضاعف بقى. ان انا عارفه اللي هو دايما الشخص ده والبنت او الست المتزوجه تيجي تقول لك انا حاسه بقرف من نفسي، انا كده كده متزوجه، ازاي بعمل ده وانا متزوجه وبستخبى وبهرب وكذا وكذا؟ فانتي محتاجه دلوقتي، او هي محتاجه في الفتره دي انها اصلا تبطل ده. طب تبطله ازاي؟ تبطله بان انا ابدا ادور على المكان اللي انا بعمل فيه الجزئيه دي، الوقت بيكون امتى وراقب نفسي فيه واوقف. طيب انا بعمل ده مثلا والناس كلها مش موجوده والناس كلها نايمه او الناس كلها بره، فاما اني طول الوقت متواجده قدام البشر في البيت عادي، مامتي وبابايا في البيت، يا اما انا متواجده بره في الشارع موبايلي ما انفردش بيه نهائي. وبينصح ان الموبايل اصلا يتشال من ايدك، تمسكي موبايل زرار عادي جدا، تشوفي اصلا ايه اللي بيوصلك لده. هل بتتفرجي على حاجات معينة؟ هل بتكلمي شخص معين؟ هل بتقعدي تفكري في خيالات فتقطعيه من قبلها؟ طب لو انا بتفرج على حاجة معينة الموبايل ده ما يبقاش موجود، موبايل زراير لمدة شهرين 3 او مدة شهر حتى على الاقل، اقل حاجة 28 يوم علشان العادة تترسخ عندك. موبايل زراير، مش معايا موبايلات، ما بقعدش في اوضة لوحدي، ما بقعدش في مكان لوحدي. طالما انك عارفة او ليكي صاحبة عارفة ده فهتتابعيها في الموضوع ده، هتتصلي عليها كل ما تحسي بده فتقول لك قومي اتحركي، يلا اخرجي بره البيت، يلا اعملي كذا قبل ما توصلي للموضوع. ما تسيبيش نفسك لحد ما توصلي وبعد كده تقولي ايه انا هتوب بعدها او انا بعمل حاجه صح او غلط. اقطعي كل المقدمات الاول. يعني احنا مش بنوقف السلوك من السلوك نفسه، احنا بنوقف السلوك من ما قبل السلوك. ايه اللي بيحصل قبله؟ ايه الاحتياج اللي انا محتاجه منها؟ طب انا محتاجه ده علشان انا محتاجه اتزوج مثلا، فانا شخص كبير فمحتاجه ان انا اوافق او اهلي يوافقوا فابدا امشي في الاتجاه ده. فنطي كل حاجه في السلوك انت بتعمليها، وده اللي بيحصل في الجلسات. بتمسكي ورقه وقلم وبتكتبي انا بعمل ده ليه اصلا. طيب انا بعد ما بعمله بحس بايه؟ ما هو وقت ما بتعملي الموضوع ده انت بتبقي حاسه طبعا بالاحساس بتاعه، وبعدها لا احنا بنحس بقرف من نفسنا، بنحس بان احنا متضايقين، احنا مش عايزين نعمل كده تاني وكذا وكذا. فقبل السلوك نفسه اصلا انا بعمل ايه؟ انا بتفرج على حاجه معينه، انا بكلم شخص فلاني، انا بتكلم بدخل في شتات ايا كان اللي بعمله، فبوقف ده قبلها. واستعيني بالله عز وجل، ثم صاحبتك او البنت اللي بتسأل يعني ساعديها انها كل ما تبقى موجودة معاكي او كل ما تحسي ده تتصل بيكي على طول وتقول لك الحقيني انا هعمل كذا. فيتروحي لها، يا تجيلها، يا تتمشوا، يا تطلعوا، وحطي عادات ايجابية جوه حياتك غير ده. زي ما كنا بنتكلم برضو في التوبة عن الذنب، هو ده ذنب ودي عادة سيئة، اشيلها ازاي؟ اعرف ما قبل السلوك اللي انا بقولك عليه واوقفها من قبلها، ثم احط عادات ايجابية انا بعملها في حياتي اصلا. ما هو انا لو طول الوقت مشغولة، دماغي مشغول، جسمي مشغول، وقتي مشغول، انا مش هفكر في الحاجة دي غير بنسبة قليلة. لان الرسول صلى الله عليه وسلم نصح الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج وإن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. يعني الواحد لو مش قادر يتزوج ومحتاج ان هو يتزوج يعمل ايه؟ يصوم. فانت ممكن، فمعناها كده ايه؟ ان دي عبادة من ضمن العبادات، انك لو بتفكر في الحاجات دي كتير
انك تحط نفسك في موضع تاني يخليك ما تفكرش في هذه العادات السيئة. فمعناها انك بدل عاداتك السيئة بعادات ايجابية، تلاقي ان انت تخلصت من العادات السلبية دي على مر الوقت بإذن الله.